السلام عليكم. اذا اول حاجه غادي نشوفوا اليوم هي لي زوتي دو بانتور اي دو ديسان. وهما هاد لي زوتي اللي عندنا هنايا هما لي زوتي دو بانتور اي دو ديسان. اذا اول اوتي غادي نشوفوا فيهم هو لوتي كريون. لوتي كريون هو اللي كنرسموا به. دونك غادي ندير انا ان اوتي كريون صغير شويه وغادي نرسم الرسم ديالي كيف ما بغيت. اللي كيعرف يرسم. كاين طريقه اخرى ديال الرسم هي كنستعملوا كنكليكيو هنا ثم كنديروا لوتي ماجيسكول وكنكليكيو ثم لوتي ماجيسكول تنكليكيو باش كنرسمو دي لين. دائما كنخلي لا توش ماجيسكول ديال الكلافيي وكنكليكي بلا سوري ديالي كتعطيني ان كاري. اذا غادي نحيدو حنا هادشي هذا هو. دونك هذا هو اول اوتي عندنا، اوتي ديال الديسان هو الكريون. شاك اوتي سيليكسيوني عنده لي زوبسيون ديالو. كاين لو مود، ديما نخليو لو مود نورمال. لوباسيتي هي ملي كنبدلو واش باعت او لا ما باعت. غادي نشوفو شويه لوباسيتي، نكبر شي شويه انا هذا. دونك ها هي اون اوباسيتي ا 100%، ندير اون اوباسيتي ا 40%، اون اوباسيتي ا 9%. اذا شفنا الفرق ما بين ملي كنبدلو لوباسيتي ديال الشكل. ثم غادي نشوفو لا بغوس ملي غنبدلو حتى لا بغوس. دونك عندنا اون بغوس اللي غادي تكون لينيير، نبدل لا طاي نصغرها واحد شويه، نرجع لوباسيتي ديالو 100%. عندنا اون بغوس اللي هي لينيير، بغينا اون بغوس روند، بغينا اون بغوس في هذا الشكل هذا هو. دونك كنبدل انا لا بغوس على حسب شنو بغيت نرسم انايا في ديك الوقيته. من بعد ما كنشوف لا بغوس، دونك نرد انايا اون بغوس نورمال حتى هي. لي بروبورسيون لونغل هادوك نخليهم عاديين بلا ما نقيسوهم لحقاش ما كنحتاجوهمش بزاف. دونك نرجع هنا لونغل هادي هي تكون نورمال، لونغل زيرو. هادو هما لي زوبسيون اللي عندنا ديال شاك اوتي. دونك شفنا اول حاجه قلنا لوتي ديال الكريون ديالنا. دونك ها هو لوتي كريون كنرسمو به الرسم اللي بغينا، او الا بغينا مثلا داك لوتي كريون نرسمو به دي ليني، نرسمو به شكل هندسي. شنو تنديرو؟ دونك عندي هاد البوان هنايا كنبرك على الكلافيي على لا توش شيفت اللي هي ديال ماجيسكول. باش نعاود نبرك هكذا كتعطيني الشكل ديالي اللي بغيت صافي. او المهم الشكل ماجيسكول بلس شيفت كتعطيني خط طويل نيشان. حدينا كليكي على الكلافي ديالي شيفت او لا ماجيسكول كل واحد شنو عنده كتعطيني خط طويل. دونك حنا خدينا هادو اشكال هندسيه. ندوزو للشكل الثاني اللي كنحتاجوه هو لوتي بانسو. لوتي بانسو بحال لوتي ديال الديسان بحال الكريون. دونك لوتي بانسو بحال الا عندي ان بانسو غادي نرسم به. دونك هنا غادي نرسم به. غادي نجي دابا لوتي د سيليكسيون دي كولور، هو هذا اللي كنختارو به لي كولور. اون كليك على هاد الكاري كحل كيعطيني لي كولور اللي يمكن ليا نختار. كاع لي كولور اللي يمكن ليا نختار انايا كنلقاها هنايا صافي. تفاهمنا؟ اما بغيت هذاك لي كولور نورمو اولا اللي بغيت كندور انا لا كولور نختار باغ اكزومبل هاد لا كولور هادي هي عندي لا طاي كبيره. غادي نجي غادي نبدا نلون، نصغر لا طاي، نبدل حتى لا فورم بغيت نبدلها تولي عندي بحال هكذا كذا. دونك حنا قلنا لي زوبسيون كنبدل لي زوبسيون على اللي بغيت. الا درت في هاد قلبت هادو كيولي عندي الكولور بيضاء هي اللي ولات لتحت دابا، هي اللي كتولي الفوق والصفر هي اللي كيولي لتحت. دونك هادي كنقلب بها لي كولور، هادي كنرجع بها لا كولور نورمال اللي كتولي عندي لا كولور نوار. دونك هذا هو لوتي بانسو. نرجع انا لوتي بانسو يكون نورمال وكنبدا نصغرلو لا طاي ديالو. هي نصغرو لا طاي ديما تنجليسيوها وكنرسم بها كيف ما عجبني. دونك نحيدو هادشي هذا هو كامل عندنا هنايا. غادي نشوفو لوتي اللي من مورا من غير لو بانسو هو لوتي دو رومبليساج. دونك لوتي دو رومبليساج ملي كنعمرو به واحد ان سيكتور ديسيني. دونك يا اما كنديرو لو رومبليساج دو بروميير بلان، لو رومبليساج ديال لاغيير بلان، اولا لو رومبليساج افيك لو موتيف. تنقولو لو بروميير بلان اولا لاغيير بلان راه هما هادو اللي تنلقاوهم حنا هنايا. غادي نجي انا باغ اكزومبل je vais sélectionner la couleur verte. Il y a la couleur verte validée. Donc le premier plan يكون عندي هو le vert, l'arrière plan يكون عندي هو le blanc. لا درت remplissage premier plan غادي يجيني remplissage premier plan هنا بالخضر، هنا remplissage premier plan بالخضر. الا قلت غادي ندير remplissage بلاغيير بلان يولي لي لاغيير بلان اللي هو الابيض. كندير remplissage بلاغيير بلان اللي هو الابيض صافي. تفهمنا؟ remplissage بلو بروميير بلان، remplissage بلاغيير بلان، اولا كندير ان remplissage افيك ان موتيف
تنختار انايا الموتيف اللي غادي نحتاج هنا. غادي نشوف باغ اكزومبل غادي ندير رومبليساج بهذا الموتيف. صافي ما عجبنيش هذا الموتيف غادي نبدل، كنختار انا لي موتيف من هنا، كندير هذاك لو موتيف اللي بغيت. صافي تفهمنا. هادو بالنسبه لي زوتي دو رومبليساج. نحيدو هاد لي زوتي دو رومبليساج عاوتاني اللي عندنا هنايا. اذا شفنا الكريون، شفنا البانسو، شفنا لوتي دو رومبليساج. من مورا غادي نشوفو لوتي ايروغراف. ايروغراف هو ديك اللي كنرشو به، ديك لا بومب اللي كتكون كتباع عند الدروك اللي كنرشو بها. دونك غادي نشوف انا هاد لوتي ايروغراف هنا، كنبدا نرش. صافي كنرش دايما بلوتي، دايما بلا كولور اللي عندي كتبان في الاول انا كنرش بها. صافي تفهمنا. اذا هذا هو لوتي ايروغراف. ابخي من مور لوتي ايروغراف غادي نشوفو دوطخ زوتي اللي باقي اللي ما شفناهمش. غنشوفو لوتي ديال الكاليغرافي. لوتي ديال الكاليغرافي هو لوتي ديال الخط اللي تنكتبو به. دونك غادي نبدل هنايا لا كولور ونردها نورمال. دونك لوتي اللي كنكتبو به. صافي تفهمنا. بغيناها تكون روند، نديرو لها اون اوتي اون écriture ronde. بغيناها تكون كاري، نديرو اون écriture كاري. دونك اللي بغينا هادو هما لي زوتي ديال لا كاليغرافي الا بغينا نكتبو شي حاجه. ابري من بعد ما درنا هاد لي زوتي ديالنا، اي حاجه بانت ليا ماشي هي هاديك، عندي لا غوم. لا غوم il fait son travail de gomme, c'est-à-dire il efface. Donc la gomme دايما qu'est-ce qu'il fait, elle efface. حنا شفنا دابا لي زوتي دو ديسان، لي زوتي دو كولورياج. ملي تكون عندنا واحد لاباج اللي هي خاويه، اون ايماج اللي هي خاويه. نشوفو دابا اون اوتر ايماج باغ اكزومبل هادي اون ايماج ديال الديزير. هادو غادي نديرو عليها كيلكو كوريكسيون. شنو هما لي كوريكسيون اللي كيمكن ليا ندير على اون اوتي ديال مثلا غادي نبدل الظل. هاد لوتي هذا هو ديال ليكليرسيسمون، تيبين ليا شويه ديال ليكليراج. دونك غادي نيكليري انايا هاد لا زون كامله. صافي تفهمنا. اذا في اي زون دوزناها فوق منها الا وكتولي كلير. شفنا اي زون دوزناها الا وكتولي كلير. ومازال نزيد نكليري من حدي كنعاود فوق منها وهي كتولي كلير. مازال نزيد نكليريها حتى الا بغيت نردها كاع بقى نكليري حتى نردها بيضاء كامله. هنا غير ان بتي تيست، ان بتي تيسي وصافي. ودايما تنقولو لو لوجيسيال هو اللي كيستعملو ماشي القدرات ديال اللوجيسيال. الا كان شي واحد عنده حس جمالي مزيان راه غادي يستعمل اللوجيسيال بطريقه مزيانه. دونك هذا اوتي ديال اكليرسيسمون. ابري لوتي ديال الاكليرسيسمون غادي نشوفوه هنا في هاد ليماج. عندنا لوتي ديال الباربوياج بحال اللي كنلعب بصبعي. شفنا هذا اوتي ديال الباربوياج، كنبقى نباربويي بصبعي. نجيب هكذا. الا بغيت عندي شي ايماج هادي فاش كتصلح ليا. الا كان عندي باغ اكزومبل شي ايماج فيها شي حاجه ما بغيتهاش تبان، شنو كندير ليها؟ كنباربوييها باش ما تبقاش باينه كاع العباد الله. صافي تفهمنا. كما كاين عندنا هاد لوتي ديال النت تاي. هذا ما ملي كتكون عندي شي ايماج في اللو عاد كيخدم به، كيبان لي هاد لوتي ديال لا نت تاي. اذا هادو هما لي زوتي اللي عندنا. كاين عندنا لوتي دو رومبليساج، لوتي ديال كريون، اوتي بانسو، اوتي غوم سي بور غومي، اوتي ايروغراف باش نرشو، اوتي كاليغرافي باش نكتبو، اوتي ديال الباربوياج باش كنديرو هاد لي باربوياج هادو هما، اوتي ديال ليكليرسيسمون باش كنردها بلو كلير، اوتي ديال نت تاي. هذاك لوتي دو نت تاي مازال ما شفناهش، تنشوفو من بعد. باقي لينا ان ديرني اوتي. دونك نشوفو هاد لا غوم نكبروها واحد شويه باش نمسحو هادشي هذا كامل. دونك اون غوم دو فيغ سو ترافاي دو غوم. نصغرو لا طاي ديالها. هو لوتي ديال ديغرادي. لوتي ديغرادي كيعطيني اون كولور ديغرادي. كنختار لو ديغرادي اللي بغيت، ان ديغرادي راديال، ان ديغرادي كاري، ou bien un dégradé conique. اللي بغيت ديك الساعه في لي ديغرادي كيبانو ليا هنا في لوتي ديال ديغرادي. اذا هادو هما لي زوتي دو ديسان اي دو بانتور اللي كيمكن ليا نحتاج في الجنب. عندي مثلا هاد لوتي هذا هو. شنو غادي ندير له؟ غادي نرسم عليه واحد ان بتي، نصغرها. غادي ندور عليه هادشي كامل من هنايا. صافي تفهمنا. غادي ندير له ان outil de remplissage.
avec arrière-plan, نديروها بالروج صافي تفهمنا. إذا أي حاجة يمكن لي نبدلها على هاد لوتي دو رومبليساج.